اهلا وسهلا وعسلامة، وان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية يا رب الناس الكل. اليوم جبت لكم recette بالحق بنينة على الاخر، نطيبوها في افراحنا ومناسباتنا. ما حبيش نبخل عليكم، حبيت نبارتاجي معاكم اليوم شنو عملت. Vite fait، ان شاء الله ما نطولش عليكم. كيف ما تراو حاجة بنينة، كسكسي جاي ما شاء الله. الحقيقة اليوم عملت قليت اول حاجة الفلفل شايح والفلفل الاخضر العادي، وحضرت البصل متاعي واللحم متاعي فرد طنجرة، حطيت بصل وثوم واللحم متاعي. وتوا باش نفوح معاكم، حطيت الفلفل زينة، حطيت شوية كركم، حطيت معاهم الفلفل شايح، هو راهو مهروش يبنن على الاخر على الاخر، معاهم شوية هريسه عربي وشوية طماطم. تبعوني شنو باش نقول لكم بالضبط، تشوفوا كيفاه يجيكم بنين على الاخر. توا هكاكا تقلاو بالكدا بالكدا اللي قلت لكم عليهم. باش نحط البصل، باش نحط سامحني الماء معناها، donc باش نخليهم زاده كيف كيف يغليو. Donc انا معناها مادام حضرت الصوص نتاع الكسكسي هكايا نخليهم يطيبوا بالكدا، ونتعدى نعمل الحمص نتاعي بالطريقة اللي باش نوريها لكم توا. حطيت الكسرونه، حطيت الحمص، وحطيت شوية ملح، تعديت الكركم. باش نحضر الزبيب نتاعي نخليه يفور هكاكا على الطنجره، وبعد تالي كي يطيب نهبطو نخلي معناها طنجره نشوف اللحم نتاعي شنو صار فيه بالضبط. انا حسيته بدا يطيب نص طيب، donc لحقت عليه البطاطا والسفناريا باش يطيبوا مع بعضهم في راحة من عقلهم. وبعد ما تابوا البطاطا والسفناريا شوية حطيت القرع الاخضر وقرع الاحمر. توا عملت شوية كعبات بريك، كان تحبوا انا هبطت الفيديو نتاع البريك كامل، كان تحبوا تتفرجوا عليها على اليوتيوب. Donc توا باش عملت حضرت البريك باش نقليه حتى يسخن الزيت. وتوا حضرت الكسكسي نتاعي، حطيت فيه شوية عود قرنفل يجي بنين، وعملته بالزيت باش ما يشدليش، باش تجيني كل كعبه وحدها. Donc سخن الزيت، قليت حطيت البريك نتاعي يتقلى، و même temps عملت الفوره الثانية نتاع الكسكسي. هذه الفوره الثانية بعد ما عملت الزيت سقيته بالصوص نتاعو باش يجيني بنين برشا، وحطيته يفور تويكا هكايا. En principe مازالت لي فورة واحدة للكسكسي ويكون الكسكسي نتاعي حاضر. En principe توا انا قاعدة نزيد فيه في السقاب شوية بشوية، و même temps قاعد يفور كيف ما تراو هكايا، معناها باش يطيب كل سله، كل كسكسي كل كعبه وحدها وكل سله وحدها هكا. En principe كملت الفوره الثالثة، رميت الفلفل نتاعي باش يعطي goût خير زاده، وغطيت الكسكسي نتاعي. توا البريك زاده حضر، وعملت معهم بطبيعة الحال شوية سلطة مشوية فيسا فيسا، وهو قاعد يطيب كل شيء وانا قاعدة نشوي زاده. حضرت سلطة مشوية نتاعي، فلفل وطماطم، ما عملتش برشا حاجات، عملت فلفل وطماطم هكا ورحيتهم وكملت معناها. توا كملت البريك وكملت الكسكسي. توا قعدت لي شوية سلطة خضراء باش نحط سلطة خضراء نتاعي. غسلت ال laitue و ال laitue والطماطم وحطيتها قصيتها. توا قعد لي باش نزين ونوريكم كيفاش جاتني ال recette. الحقيقة جاتني recette روعه، ننصحكم والله بالحق، ماذا بيا تجربوها وتقولوا لي شنو رايكم فيها. وما تنساوش كان عجبكم الفيديو تعملوا j'aime، وكان زاد معناها تبارتاجيوه تخليوه عندكم لعل تستحقوا. وكان فما حد يحب يستفسر على اي حاجة ميسالش خليلي في commentaire نجاوبو ان شاء الله. Donc هكا وصلت معاكم للاخر، ان شاء الله تعجبكم ال recette وما تخافوش، انا كل مرة نهبط لكم recette جديدة ان شاء الله، juste نتوما تبعوني وكهو بقدره الله كل مرة نختار لكم حاجة. كيف ما تراو ريتو الكسكسي مبنى والله ما شاء الله جاي ياسر بنين. ما قعد لي كان باش نقول لكم بسلامه، وملتقانا ان شاء الله في فيديو اخر. بقدره الله معناها نهبط لكم كان تحبوا في رمضان نهبط لكم des menus à jour يعاونكم زاده باش تلقاو ال recettes في.